هنتكلم دلوقتي على الحديد اللي بتحتاجه السيدة الحامل، فبنقول ان هو بيكون ليه اهميته. اول حاجة ان هو بيكون مطلوب لتصنيع الهيموجلوبين في خلايا الدم الحمراء، وطبعا الهيموجلوبين ده اللي بيديني الاكسجين للخلايا عشان يحصل فيه ان هو يكون فيه نمو صحيح للخلايا للام وللجنين. تاني حاجة ده من العناصر الضرورية للجسم وحيوية الجسم وبإتمام عمليات التنفس بالكفاءة المطلوبة. مصادره النباتية زي العسل الأسود والخضروات الورقية، وبخصوصا الخضروات الورقية اللي بيكون داكنة زي السبانخ والملوخية والجرجير. وموجود برضو في البقول وبعض الضرنات والفواكه. بيكون موجود معاه مصادره النباتية زي مصادره الحيوانية زي الكبدة. بعد كده بندي قد ايه للسيدة الحامل؟ بنديلها 30 مللي جرام من الحديد يوميا عن طريق الفم.